طبعا في بداية المقطع اريد اقول لكم ان احنا طبعا نشكركم ان على 25 مشترك، واحنا طبعا مقصرين في القناة فاعذرونا شوي. طبعا القناة لأن بسبب الاختبارات وبسبب الدراسة وهذا راح تصير كل جمعة راح ننزل فيديو، واعطونا افكاركم ان احنا يعني طبعا كثير العاب لكن ما لاقين، يعني ما نعرف اللي انتو تحبوه كذا، فكتبوا في اسمه، فكتبوا لنا يعني في الكومنتات وش احنا ننزل. فبس خليكم مع المقطع. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب مسوين معكم عبد الله. اليوم جايب لكم حلقة جديدة. طبعا هذا شرح كيف تسوي server ماينكرافت تحديث 0.14.0. طبعا ماينكرافت بي هي الجوال. okay، طبعا هذا يعني مجرد شرح بسيط، وراح نحط لكم طبعا هذا الموقع، راح نحط لكم الموقع بس اول ما تدخل تروح هنا على اليمين فوق my account عشان مكتوبة، تروح تسوي فيها حساب وتأكد على الحساب انك تدخل وكذا. اول ما تسوي حساب تسوي هنا تدخل تضغط هذا get your server. طبعا هني في مال، يعني في اثنين، واحد اللي هو الجوال وواحد اللي عادي. طبعا الجوال شرح. اول ما تدخل تطلع لك هذه، طبعا اكتب هنا الاسم، اكتب اي شيء تبغين. هنا ما في الا دولتين، اختار يا اوروبا يا جنوب وشمال امريكا. طبعا هذا بفلوس اللي على اليمين اللي هو premium، وهذا ال free. طبعا اسوي free، هذا احسن، بس سوي free. حط ماينكرافت التحديث، عندك تحديثين. طبعا هذا طبعا في المجاني يعطيك 5 بس، يعني يعطيك بس لازم تجدده كل ساعة، يعني كل ساعة لازم تسوي له تجديد. طبعا هذه الأشياء اللي زي هذه أول ما تخلص يعني تروح تسوي create server. okay، بعض الأحيان يصير لك بسرعة، وبعض الأحيان يستوي لك وقت، يستوي لك وقت تنتظر يوم أو انتظر فترة كذا، المهم راح يصير. Okay ما علينا. أول ما تدخلوا راح يطلع لكم صفحة، الصفحة اللي تعدلين بيكتبوا لك ال IP ويكتبوا لك ال port، تروح تسويه وتدخله، يمديك تدخل طبعا server وخويك تدخل تسوي اللي تبونه، يمديه هو يطلع ويدخل كذا. بس في ال free اللي هو الحين مسويه بعد كل ساعة لازم ترجع للموقع، هنا راح تطلع لكم كلمة resume server، تسوونها، المهم تسوونها كذا يعني. فما علينا، طبعا مجاني كل شهر تسوونها، ما علينا. Okay طبعا شباب هذا هو الشرح، وكذا وصلنا لنهاية الحلقة. بس like واشتراك في القناة. كان معك عبد الله، السلام.